تزيدوش بزاف للنار، خلوه يطيب هكذا على نار هاديه. نعرفوا باللي كي نطيبوا الماكله على نار قليله تجي مجمره وتجي بنينه. يعني سر البنه هذا هو اننا كي نطيبوا ما نزيدوش بزاف للنار باش الماكله طيب على غردها وتجي بنينه بيان سور، وما راحش نمرقوا بزاف. بالنسبه لاصوص هنا الى راكو تلاحظوا بعد ما شربت سباغيتي كامل لاصوص راهي خليت كميه قليله برك تاع لاصوص باسكو حندير لها الفرomاج. بالنسبه للفرomاج اللي درتو انا درت شويه غرويير فرomاج روج وشويه تاع شيدار، خلطتهم وحطيتهم هكا في الطنجره. بيان سور الطبق تاعنا لازم يكون سخون باش الفرomاج هذا يذوب. نخلط مليح باش يدخل بيان الفرomاج في السباغيتي، ومن بعد كي نسربي في لي زاسيات راح نزيد شويه تاع الفرomاج من الفوق.